كيف كان تكون من نحن عم تشوفوا الدنيا. اليوم رجعنا لكم فيديو جديد، وهو اليوم نسوي مقلب ببابا. وهلا رجعت من المدرسة عشان نجهز المقلب. وهلا لا، قبل ما نبدا الفيديو لا تنسوا ال like وال share وال subscribe وزر الجرس تبع عشان يوصلكم كل شيء جديد، وخليكم معنا. 10 seconds later. الله، انا ثبت التليفون. يو انا كثير متحمسة. يو كان يلا مرحبا. ليش رعبتيني؟ هيك حدا بيشتغل هيك؟ هلا هيدا مقلب وهيدا هوا؟ طبقتي لي قلبي بنتي، طالع على الدرج من تالع بفطاسي. حسبي الله ونعم الوكيل. بس هلا اجعت لكم يا حبايبي. هلا الله بقى الله بالزور رايطينا بابا، ولانه كتير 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 تعب علي. شلون بابا المقلب؟ شلون؟ والله كسر لك راسك على هيك مقالب. مرحبا حبايبي، كيفكم؟ عجبكم هالمقلب طعمتنا اياه؟ والله كتير رعبتني والنبي. حسبي الله ونعم الوكيل. طعمتك اياه ولا لا؟ والله اكلت المقلب، اكلته والله يا بنتي. مثل ما سويت فيني مقلب. الله انا سويت مقلب فيكي في الاندومي، ما سويت فيكي مقلب هيك رعبتك، انت رعبتيني. عجبكم؟ اذا عجبكم المقلب سجلوا بالتعليقات. يلا انهي الفيديو بابا. وهاد كان خلص الفيديو، شو عجبتكم؟ مع السلامة، bye.